اقول الخصم من عنده قلش هاز واشراف، مداسك احسن من الغير واشراف على العركة الكبيرة ينوب، واشراف حسن نصر الله ليث الموز مية. الله الله. الله يعزك. بسجل دين المواقف انا ما مطلوب. كف. بسجل دين المواقف انا ما مطلوب، على الصحبان كلها بموقف مداين. ظالم ما نمت لكن نمت مظلوم، واقولا الله ابصر ربك يعاين. صح. ظالم ما نمت لكن نمت مظلوم. جميل جميل. واقولا الله ابصر ربك يعاين. انا يغزر بعين من المغابل ماي، ما خونا الزاد ولا الملح صاين. كفو. انا يغزر بعين من المغابل ماي، ما خونا الزاد ولا الملح صاين. تثقاله وثقيل بين هاي الناس، ولا اجرح انسان بحجة الماين. الله الله. وعرفت البشر كله وجربيت اشكال، وبيد هواي وادم خابز وعاين. مثل طار الحشد تكرهن ناس هواي، بس المو رجل يكرهن والفاين. الله الله. مثل طار الحشد تكرهن ناس هواي. جميل بس جميل. المو رجل يكرهن والفاين. اذا هو البشر يطعن بلي حامية، وقالوا ذيل هذا وطلعوه خاين. ما ينفع حتاب ويا البشر مبخوت، ما عاتب ابن ادم والشره هاين. اقول المثل العوز ما يرحم ويربيه، بصريم وشوج هم ذبه ويربيه. المثل العوز ما يرحم ويربيه، بصريم وشوج هم ذبه. عليهم جفن ظل شابح ويرب، وناطر ماكو واحد رد عليه. الله الله. قول عرفتك موش قدها وجربيتك زين، بيني وبين شخصك راح اجرا خط. لا موقف يغزر لا يغزر طيب، نسوي الزين ثار وينشمر بالشط. الله الله. لسانك لا تطوله وياي الوهمان، الواو على الذيابه شلون يشرط. اي والله. يا دورك مثل ذاك اللي ينزع بالباب، وانا عقال مرعز على الراس انحط. كفو. كلامك وزنه زين وخلى مال رجال، مالك بالسوالف قايم تشخبط. اصاحب مثل شخصك ما هقيت شلون، مثل اشباه ويهك ما الرافق غط. تعضل وكلك شاهيك المجازاه، الابقع لو شبع ثاريه يستشحط. المثل شخصك شهادة انطم بالديوان، وعلى الديوان يحرم بعد ما يقلط. مقاعيد الرجال شيابك اجدناك، فرخ البوم زحمة ويا الصقور يحط. وعلى قولة الصاف ببيت عده يقول جميل البيت هذا ملوحه بيتنقط. ما غثن الحكي تغيمن ناس كبار، اتكتلك ذكر بنثى وقايمه تنطنط. سلامتك. اقول ما رافق بشر ما عنده ذر احساس، ولا اريدا بشر بحكايته يثني. ادور كون صاحب بي مسد عازات، مو مثل الرفاقه الخيبه وظني. انا بحق اخوتي الشين ما اطريه، موقف سلب ابدا ما صدر مني. بيهم مثل بلسم للجروح ضماد، وبيهم عله صاروا ودوني. بيهم مثل بلسم للجروح ضماد، وبيهم عله صاروا زودوا وني. حسافل كنت عد حزام بالشدات، مغلس من طحت شو ما نشد عني.